طرفة عينك. هاي الحالة وخلي القصة بيني وبينك. Excuse me, who are you? I am a horse. Oh, good, good. سمعة يا زلمة، شو هذا؟ حصان وجمل بيحكوا انجليزي. سمعة، انت شايف وسامع اللي انا سامعه؟ ابو صقر طبعا. يا زلمة قاعدين بيحكوا انجليزي. And who are you? I am a camel. Where are you from? I'm from Jordan. بترا، بين قوسين بتراوي. سيد حصان واخ جمل والحكي للجميع. بدي اسالك هسه، لو اخذتنا لفه عدم مؤاخذه من الخزنه للدير، خري مري، how much بكلفنا عدم المؤاخذه؟ 5 JDs. انتو من جماعتنا دينارين بكفي. تسلم، الله يجازيك يا زلمه. هي انت بتحكي عربي، لوين بقط امك وبترطن انجليزي؟ والله يا اخوي يا ابو صقر، ترى بيني وبينك احنا بنحكي انجليزي خايفين ننسى اللغة من قلة السياح. يا جماعة الخير، الله يمسيكم بالخير. إذا عجبتكم الحلقة اعملوا like و share و subscribe عشان تشوفوا العجائب.